السلام عليكم، azul fellawen. عذرا عن التأخير، كنت مريضة شوية. اليوم ندير لكم la tarte au citron. هذه نهديها لصديقاتي ال youtubeuse كاهنة جورجورا مع ولادها، ان شاء الله تسمعني. هدي هادو هديه ليكم انتي والولاد. حبيت تكون c'est-à-dire تذوقوهم عندي ان شاء الله كاش نهار، pourquoi pas، non aussi درتها mon élève ديهوش، والله كسرت لي راسي على la tarte au citron. هاوليك ديهوش، ال cours تاع اليوم نديروها كيما نديرو لي موالفين نديرو les cours. نروحو المقادير. عندي 125 غرام تاع زبده، يعني انا ندير فلوريال. عندي 100 غرام تاع سكر glace، عندي جوج صفر بيض، رشه تاع la levure chimique مع le zeste تاع le citron. نقول لكم اللي حابين، رانا على ابواب رمضان، اللي يحبوا يديروا les fonds de tarte يخبيوهم، au lieu ديروا جوج صفر بيض ديروا بيضة كاملة باش la pâte تاعكم تحكم روحها. كي تديروها في ال porte-manger في ال congélateur ما تتكسرش. اذا درتوها باش vous allez la consommer tout de suite، يعني ديروها بهذه الطريقه، ديروا بلي jaunes d'œufs برك. اذا حبيتو تكونسيرفيو les fonds tarte تاعكم في ال congélateur ديروا بيضة واحده. نعاود المقادير: عندي 125 غرام مارغرين، عندي جوج صفر بيض، عندي 100 غرام سكر glace، pâte sablée sucrée، عندي une pincée de levure، هادي facultative، اذا حبيتو ما ديروهاش ما ديروهاش، عندي ال zeste تاع ال citron، ونلمو بالفرينه. انا نستعمل هادي تاعنا تاع les moulins تاع سيدي عيش، اغرو ديف، مليحة بزاف. لا عندنا مليحة بزاف. هذه pour la pâte. هنا نديرو pour la crème au citron. هنا نديرها بالحليب، ما نديرهاش بالماء وال jus citron، نديرها بالحليب، تجي onctueuse en même temps تجي بنينه. عندي نص لتر تاع حليب، عندي كاس ماشي معمر تاع السكر، l'équivalent تاع 180 غرام، عندي 75 غرام تاع مايزينا، بما بالمغارف عندي جوج بومبي، جوج مغارف كبار بومبي تاع المايزينا، عندي اربع صفر تاع بيض ولا ال zeste وال jus bien sûr. نعاود تعاود قبيليت اوكي. سعر 125 غرام la margarine، سعر 100 غرام سكر glace، l'équivalent 3 غنجاوين، 4 غنجاوين المقرانين، سعر سيني فراس تملال، سعر يقشران القارص، سعر شي طوحه كاينه رفعه كاين القراكني la levure chimique. فين بغانا تجمع les fonds tarte ندقلس congélateur خاطر قريب الرمضان، تستخدم تبلال تكماليت à la place les jaunes d'œufs يني غير سنين تخدم تملال تكماليت. وحيد الفرينة bien sûr. نسعى la crème citron نقص كنيا la crème القرص، سعر 4 les jaunes d'œufs، سعر غزق المترا ويفكيا، سعر 180 غرام السكر الكيس ولي تشرر مليح، سعر 75 غرام la maïzena، l'équivalent كان سنة غنجاوين تشورنت مليح، سعر لا يقشران القارص، وحيد ومن دقلاس على حسب كي بغات بغيت تحلو مليح، بغات تسكر تسممت مليح، بغات تسكر تقوم كان ثورن كذا يني غتجمع وينيا نسكر الفرينة اي يساوي l'équivalent قريب 200 غرام، 200 250 غرام même pas تلحق. راه راك تديني غير شحال هذا الفرينه. هذا رويغ la pâte، هذا هي les moules ندقلاو وبعد نقول لا les filles. كي وجدت la pâte تاعي خليتها في ال frigidaire un quart d'heure، من بعد درتها هكذا في les moules. انا نحب ما نحبش نيطاليها فوق الطبله. وزنتها هادو les ronds، وزنتهم des boules 35 غرام. درت هادو les barquettes 25 غرام هكذا معمرين ب la farine، درتهم في la farine هكذا باش ما يهبط لكمش هادوك les pourtours. عبزو هنا، شوفوا شوفوا هنا، عبزو هنا، يعبزو هكذا في les coins باش تحكم البلاصه، ما تزغدش la pâte هذيك. نخليوها هكذا، نقدروا نخليوها هكذا في الفريجيدا. نديروها في الفريجيدير هكذا في les moules نص ساعة، ومن بعد ندخلوها تطيب باش ما يطيحوش les pourtours. نروحو نديروها في سنيوه، نديروها بالفرشيطه bien sûr، ما نساوش pardon، هكذا ب la fourchette باش ما يطلعوش، ما تطلعش القاعدة. نديروهم في ال four ومن بعد نشوفوهم واجدين. هنا راح لي المقطع، درت كلش داخل الكاسرونه، نديرها فوق الغاز حتى تثقل، ومن بعد نشوفوا كيفاش نديروا لها. شوفوا البنات، انا هنا عندي 4 بيض، عندي هنا سكر، ديري 5 مغارف حتى ل 7 مغارف تاع السكر. نضرب هذا البيض وحده، شوية قرصة ملح برك، نضربوه حتى يطلع en neige ferme، ومن بعد نوليو نشوفوا كيفاش نكملوه. شوفوا la crème pâtissière تاعي واجدة، درتها ال zeste تاع ال citron مع ال jus تاعها. شوفوا كيفاش جات ما شاء الله، جات مليحة هكذا. هادو اللي تشوفوا هما هادوك تاع القارص. voilà la pâte تاعي واجدة، ال four راهي سخونة، la pâte la crème وجدوا. دوك نعمر هادو ب la crème pâtissière. هنا نضرب البياض مع السكر، بعد نشوفوها مع بعض. هنا ما نحبش ندير ال beurre، ما نحبش الزبدة في la crème citron، نديرها برك بالقارص ال zeste تاع ال citron وال jus. نكمل انا نخلطها. هذا الرويغه la crème pâtissière هي كيسكر غاس يقشرني وحيد ال jus. عرضت تسد تقوم كان اما رفك غاد عمرها فينيا نوانت تعمرها، ومن بعد نقول لك تدسينا مشان نخدم يمليني تملات. شوفوا البنات les blondeurs تاعي داروها bec d'oiseau هكذا. شوفوا كي نديرها هكذا الحكاية بروحها. دوك نخلط ونزيد عليها سكر بشوية، نخلط ونزيد سكر، نكمل الطريقة ومن بعد نوليو نديروها في la poche à douille ومن بعد نوليو. شوفوا كيفاش جاتني la meringue تاعي. شوفوا هذه la poche à douille تاعي، نعمر الكيس الحلواني تاعي. هاد la crème pâtissière لازم تكون سخونة، لازم تكون سخونة باش نديرها هنا باش تحكم la meringue الفوق، sinon تطيح la meringue هذيك. donc سدعي راس قبيلي la meringue هينيا الا قد ترويها تنقالوت. la crème pâtissière la crème au citron الا قد تحموا، اما تسيرو تسرسم تسوف سوف الكاطو تنكونت الا قد ماك تحمايا تكنا مثلا نشوف la meringue وتطحنوا شوكالا، خاطر من تصمض تسحو كوشاك نوامان، من بعد تطحنوا شوك la meringue تطفى مليح في la crème pâtissière. donc l'astuce الا قاتلي la crème pâtissière تحمايانت اما راه سرنت la meringue سفلى غتطف. voilà نكي غتكمل شغلي ومن بعد نقول تولي طبق التقديم. انا نكمل شغلي ومن بعد نشوفوها في طبق التقديم. voilà كي درت لهم la meringue من فوق، شوفوا كيفاش جاية. اللي تحب ديرهم في ال four، ديرهم في ال four، تشعل من الفوق باش يتحمروا. انا عندي هذا ال pistolet، شوفوا عندي هذا ال pistolet. voilà voilà نحرق من الفوق هكذا، شوفوا باش يتحمروا. شوفوا